تقبلين الزواج من كمال عدنان نعمان؟ لا. لا. رويدة، رويدة. رويدة، ايش تحكين انتي؟ ما اقدر اتزوجك كمان، انا اسف. رويدة، ما اقدر، انا اسفة. انت واعية ايش تسوين؟ ابني كمال، الزواج مو بالقوة. كمال، هاي شبيك؟ ليش تصيح على البنية؟ لا حد يتدخل، ما تروحين لأي مكان. كمال، قولي لي ايش تسوين؟ كمال، دا اقول لك ما اقدر اتزوجك، ما اريد اتزوجك، ليش ما تتهمني؟ ما اريد. رويدة، كمال اهدأ، لا تصيح على البنية. رويدة، رويدة، ايش بيك؟ شنو اللي صار؟ كمال، ما اقدر. رويدة يا عيني، بس فهميني شنو اللي صار؟ كمال، كمال، امشي، انت وحدك واقف، امشي.